قلبي عند استغاثتك ولساني عند استنصارك، فقد أجابك قلبي وسمعي وبصري. لبيك يا حسين. وبمصاحبة الجوقة العسكرية وفي أعلى القبة الذهبية المشعة بالهدى نستأذن ولي الأمر وإمام العصر بالبدء بمراسم إنزال الراية الحمراء ورفع الراية السوداء. تفضلوا بإلقائها نيابة جناب السيد أفضل الشامي معاون الأمين العام للشؤون الفكرية والثقافية، مسبوقا بالصلاة على محمد وآل محمد. العرش مع ظلة الخلائق وبكتكم السماء والأرض وسكان الجنان والبر والبحر، صلى الله عليك عدد ما في علم الله. لبيك داعي الله. لبيك يا الله. لبيك يا الله. لبيك يا حسين. لبيك يا حسين. لبيك يا حسين. لبيك يا حسين. على بركة الله تعالى وتحت عناية ورعاية مولانا صاحب العصر ومدرك الثأر الإمام الحجة بن الحسن المهدي عجل الله تعالى فرجه الشريف، تبدأ الآن
مراسم تبديل الراية المقدسة على القبة الذهبية الشماء بالصلاة على محمد وآل محمد.
راية قمر بني هاشم حامل اللواء. هذه الراية بلونها الذي يشير إلى أن هذا القتيل لم يؤخذ بثاره حتى الآن. نعم، نبدأ بإنزال الراية الحمراء من على قبة مرقدي حامل اللواء. الساعد كردوس. سلام إمام. سلام خط. نزلت هذه الراية وننتظر ما بعدها. وكأن راية الإمام الحسين قد نزلت على المشرعة. بمن يذكرك هذا؟ بصاحب اللواء. ايش تتوقع؟ نزلت الراية من عدة لو حضنها. هو نزل إلى الأرض وركزها بعزمه لتبقى راية الإسلام مرفرفة إلى يوم الدين. نعم، هذا هو الوفاء. وسترتفع الراية السوداء بعد أن أنادي يا حسين ثلاثا وأنتم معي. يا حسين، يا حسين، يا حسين. نعم، إلى السماء. لبيك يا حسين، لبيك يا حسين، لبيك يا حسين، لبيك يا حسين. هنيئا. اسمع السلام بويا. هنيئا لكل الموالين، لكل المحبين. هنيئا لكم هذه الدمعة التي تواسون بها الزهراء وأبناء الزهراء. هنيئا. والشكر قبل أن نختم، عندنا العزاء مستمر، ولكن الشكر لكل من حضر، لكل من ساهم، لكل من نادى يا حسين هنا في كربلاء، في مدن العراق، في العالم أجمع، إن شاء الله مع الحسين دنيا وآخرة. والشكر الجزيل لكل خدمة المرقدين، لأهالي كربلاء، للمواكب الحسينية، للحكومة المحلية، لقوى الأمن التي حفظت وسهرت على حفظ سلامة هذه الجموع، لكل الإعلاميين الذين ينشرون ويبثون هذه الرسائل عبر الأثير. الشكر موصول للجميع، من ذكرنا ومن لم نذكر،
وعذرا من الجميع أتقدم بهذا الشكر باسم الأمانتين العامتين للعتبتين الحسينية والعباسية ودون استثناء أدامها الله نعمة. وهكذا نبدأ مراسيم محرم بالعزاءات الولائية وبالبكاء وبالعويل وبالعبرة والعبرة معا، نمتثل للحسين ونكون على خطى الحسين ونبكي على الحسين، وهذه الدمعة جمرة أمام الباقين نلهب بها الآخرين إن شاء الله. وختاما الختام يكون اليوم نبدأ اللطم على الحسين، وهذا حقنا، هذا المشروع عنا. لما لا نبكي؟ لما لا نلطم؟ على من نبكي؟ على الحسين، الحسين ابن علي الذي ضحى من أجل رسالات السماء. لما لا نبكي؟ ليس عيبا أن نبكي بل فخر لنا أن نبكي. نبقى وإياكم في ختام هذه المراسيم الحسينية العباسية مع المنشد الحسيني الكبير السيد حسن الكربلائي، نستقبله بالصلاة على محمد وآل محمد.